échéances بالفاصون هذيك كانوا ما عادش نحترموا لي كونترا طون ريال تاعك. دونك ما يلزمناش نعملوا لو سور ايشانتيوناج وما يلزمناش نعملوا سوز ايشانتيوناج. هذايا ان اوتر سوجي ماش نحكي عليه اليوم. دونك نعمل ايشانتيوناج. دونك بالنسبه ليا هذه البيريود ايشانتيوناج تاع تي او اشاك تي او نمشي ناخذ اون فالور نعمل طلع السيجاره نتاعي نشوف اش فيه وناخذ لانفورماسيون. بالنسبه ليا في مخي في المخ الانسيو نتاعي سيت فالور ار اس فيكس ما تتبدلش. بالنسبه لي هو ما تتبدلش، يعني هذا كله بالنسبه لي جو نو برون با كونسيديراسيون جو غارد ديما لا فالور هذه. هذا بالنسبه لي شونتيوناج. وعلاش نعملو كيفاش نعملو توا سي بلوز انتريسون خاطر تيوريكمون تعرفوا واش معناه échantillonnage مي ريالمون نو سي با كومون امبليمونتي l'échantillonnage براتيكمون. l'échantillonnage كيفاش باش نعملو فما بليزيور فاسون. دون لو كان نتاعنا نحنا on va utiliser de façon très simple باش نعمل اون باز دو طون. الباز دو طون هذه اش تعمل؟ عندي عباره عندي تليفوني كرونومتر يحسب في الوقت. الكرونومتر هذايا نحط له بيريود ديشانتيوناج 1 سكوند يوصل 1 سكوند نحبس الكرونومتر ناخذ الفالور نستوكيها دون في الميموار نعاود نرجع الكرونومتر زيرو نعاود نرجع نحسب دو فاسون انفيني. دونك هذا فسرته لكم مانيوالمون كيفاش نعمل ان اوبسيرفاتور ريال. بالنسبه للميكرو كونترولور تاعي كيفاش نعمل؟ دونك سو كرونومتر نعوض بان تايمر. ان تايمر سي ان بيريفيريك دون لي ميكرو كونترولور اللي هو مجعول باش يحسب الوقت. دونك لانسي يبدا يحسب في الوقت à chaque période t configurable par moi le programmeur. À chaque période t une interruption est générée. نقص le programme d'interruption t et j'exécute qu'est-ce que j'ai à exécuter tout simplement. Donc le pseudocode نتاعنا if te écoulé اش نمشي نعمل update major ومن بعد set command. واضح. نمشي نقرا الميزور نتاعي اي جو جينير ما كوموند. هذا شنو؟ دونك سي ان سيستيم رياكتيف يقرا لي ميزور تاع السيستيم نتاعو اي يجينير دي كوموند بور كوموندي لو هاردوير نتاعو اللي هو الموتور. باهي. دونك هذا ليشانتيوناج سامبلومون. هذا ليشانتيوناج. دونك اش معناها ايشانتيون؟ يعني ما نعمل ابديت كان وقتاش؟ كان وقت تي او ايكولي مش ديما نعمل ابديت. واضح؟ دونك هذه تو سامبلومون كيفاش نعمل. باهي. اون فوا عملت الميزور نتاعي كنت تو مازال ان بوان مازال امبيغو شويه ما امبيغو برشا. كيفاش نقرا في الفيتيس نتاعي؟ دونك قلت لكم توا لا فيتيس نتاع الموتور والسونس دو روتاسيون سون ريبريزونتي بار دو فوا من لونكودور نتاعنا فوا ا فوا بي اللي هما دو سينيو بيريوديك. كيفاش الدو سينيو بيريوديك هذوما باش ناخذ منهم لانفورماسيون نتاعي؟ ترى هاو مع بعضنا في صح. دونك وعندنا هذه الديكالاج شينيفي بالنسبه لي عندي هذه ديفاسون. باهي. وعندنا هذه سيت كونفيغوراسيون هذه فوا ا وهذه فوا بي سي اون اي دون ان سونس دو روتاسيون بي. خليت في الكام تاعي ما ريفيرونس سي لا فوا ا تجي تاخذ لا فوا بي ريفيرونس نتاعي اون سون فيش. باهي. تجي من بعد دون لوتر كونفيغوراسيون شكون اللي اون روتار؟ هذا شو اللي اون روتار باش نعملو هكا. C'est exactement le bar تاع هذاك لو نوت لوجيك نتاعو. باهي. توا سيدي هكا وحدنا نحنا نخمو من غير ما يكون حتى حل كيفاه نحنا من خلال الكونفيغوراسيون هذه ساعه باش نعرف الفيتيس نتاعي. الفيتيس قلت لكم بكري نعرف النومبر دو ترو نتاعي اللي هي الريزوليسيون تاع لونكودور. جوست نحسب النومبر دو فرون مونطون على اون دي فوا ا ولا فوا بي اللي هما ديسوندون. نحسب déjà un différent montant. Ce nombre de différents montants, je le divise par la résolution de mon encodeur et j'aurai nombre de tours. Mais pendant quelle durée, je ne sais pas. Qui fait je déterminer la vitesse, cette mise à jour dans un handler timer. Je m'en ai. توا عرفت قديه من tour. Mais l'autre information qui manque pendant quelle durée. Donc puisque نعمل في mise à jour dans un à chaque période TE.
دخل في التايمر، دخل في الهاندلر تاع التايمر اللي هو البروغرام دانتربسيون اللي هو اف تي او ايكولي. دخلت مشيت عملت ميزاجور نلقى ان سارتان نومبر دو تور. سو سارتان نومبر دو تور نابليكي عليه لا فورمول العاديه نتاع الفيتيس. نومبر دو تور في البيريود تي او نحي منه نومبر دو تور تاع البيريود القديمه ونقسم بار تي او باش نتحصل على الفيتيس نتاعي نومبر دو تور بار سكوند. صحيح ولا؟ دونك هذا فاسيلمون. دونك هاو باش خاطر نسيت ما حكيتش عليها بكري. من بعد نرجع للسونس اف تي او ايكولي read pulses moteur 1 par exemple. نعملو هكا new égale v vitesse égale new moins o كل divisé par te. من بعد شنو نمشي نعمل يلزم الاولد رسوا نيو باش المره الجايه وقت نرجع ندخل نعمل نيو رسوا ريد بالسس الاولد بتاعي هو تاع المره اللي فاتت. De cette façon, quand on fait dériver, on a un nombre de tours, je trace la vitesse nutelle. C'est simple, la vitesse, je trace un nombre de tours par seconde. Mais juste comme vous voyez le concept donc il y a un certain nombre de tours par seconde. La vitesse linéaire de la robot, chez distance, c'est le périmètre de l'âge. هذه العجلة، هذا الديامتر بتاعها. donc le périmètre اللي هو 2 بي. donc le périmètre بتاع العجلة بتاعي نضربو بار اوميغا اللي هي النومبر دو تور بار سكوند. والا دونك لا فيتيس نتاعي لينيير هي بي او فوا اوميغا، والا لا ديستانس هي ايكال بي او فوا اوميغا. هذيك الانتيغرال باش نحكي عليها من بعد كومون لامبليمونتي نوميريكمون. دونك لا فيتيس اوني داكور. باش نقرا عندي البيريمتر اللي فيكس نضربو بار لا فيتيس دو روتاسيون نحصل على الفيتيس لينيير نتاعي الروبوش عمل ديستانس. بقى من بعد لا ديستانس اللي سامبل تو نحكي عليها بعد شوي جوست بعد كيك مينيت. دونك لهنا اوني داكور. عندي اون انفورماسيون قريتها. دونك توا جو في اكسبليكي ريد بالسز هذه كيفاش لامبليمونتاسيون تاعها. توا جو لي دوني كوم اون فونكسيون حاضره. توا سي بون نمشي نيو ايكال تك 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 نحسب لا ديستانس ونحسب لا فيتيس ونحسب كل شيء. توا كومون فير بالنسبه لهذه باش نحكي عليها بعد شوي. باهي توا لهنا فما حاجه لازم اللي ما عرفاش نقولوا عليها. نحن عندنا الميكرو كونترولور نتاعو عنده ديفيرونت اونتري ديفيرونت سورتي. فما سارتان نومبر دونتري سورتي كونفيغورابل باش يكون يجينيري لي انتربسيون ديتيكتي ان سينيال سوا ان فرون مونتون والا فرون ديسوندون الا لي دو يجينير لانتربسيون. دونك نحن توا اون بارل دان سينيال فيه سينيال بيريوديك. دونك فيه دي فرون مونتون اي فرون ديسوندون. دونك كيف ما نجمو اون كونفيغور البيريفيريك نتاعنا هو تايمر بور جينيري دي انتربسيون chaque période TE configurable, on peut configurer une input, une pin, باش تحضر روحها à chaque fois جهة فرون مونتون elle génère une interruption. Donc de cette façon on peut résoudre ce problème là. Donc if from montant détecté. Bien sûr c'est un pseudo-code, ماهوش كيف هكا implémenté, juste باش نقرب l'idée ومن بعد ان شاء الله كان تحضرنا مرة لازم ندخلوا أكثر في الديتاي. Juste c'est-à-dire c'est overview. If from montant détecté sur channel X, je vais incrémenter compteur plus. Tout simplement, j'incrémente mon compteur. C'est un compteur d'impulsion. Puis, nombre de tours égale CMPT divisé par résolution en code 2. Donc le nombre de tours, ce n'est pas le nombre de tours instantané, c'est le nombre de tours à partir de t égale à 0. Le compteur dit maintenant incrémenté, on ne va pas 0. Donc dans ce cas-là, on va façon